من احلى واجمل الطرق اللي هتعملي بيها الزبادي هي الطريقه دي. جبتلكوا السر الخطير اللي هيجهز معاكي الزبادي بتاعك في 3 ساعات بس، وهيكون جاهز معاكي احلى واجمل زبادي للسحور. لو قمت جهزتيه من دلوقتي على السحور هيكون الزبادي بتاعك جاهز. وهقولك على السر اللي هيخليلك طبقه القشطه على الزبادي كبيره قوي قوي كده، ويكون الزبادي بتاعك كامل الدسم، ويكون الطعم بتاعه خطير. احلى واجمل طريقه تعملي بيها الزبادي هي الطريقه دي. يلا نسمي بالله ونصلي على الرسول، واللي مش عامل متابعه يعمل متابعه، واللي مش مشترك في القناه يشترك في القناه، ولايك وشير عشان الكل هيعمل الزبادي بالطريقه بتاعتي الجميله قوي دي. اهم حاجه اللبن بتاعك يكون كامل الدسم. زي ما انتم شايفين الزبادي بتاعي وكميه القشطه بتاعته اللي عليه الطبقه اللي فوق خطيره وجباره. لاول مره هتجربي الطريقه دي، انك اول مره تشوفيها معايا ومش تعملي الزبادي غير بالطريقه دي. اهم حاجه يكون جاهز معاكي كيلو الحليب اللي هو كامل الدسم. انا مجهزه معايا كيلو حليب اللي هو اللبن كامل الدسم. اهم حاجه بيكون كامل الدسم، يطلع لي اللبن بتاعي حلو والزبادي بتاعي حلو. انا هبيته قبلها بيوم هغليه واسيبه قبلها بيوم في التلاجة. تاني يوم هيعمل معايا كميه القشطه دي. هي كميه القشطه دي بقى بتاعتي اللي هتعمل كميه طبقه للزبادي بتاعتي، ودسامه وقشطه على الزبادي خطيره. عشان انا غاليه من قبلها بيوم ومجهزه فيه القشطه كده. هرجع احطه على النار كده وادفيه زي دمعه العين كده، زي رضه البيبي. يكون دافي خالص، يعني انا هدوبه كله خلاص كده داب مني. طبقه القشطه دي دابت. شوفي بقى هتبقى طبقه القشطه دي على الزبادي اكنها طبقتين اتنين. فظيعه، بتبقى خطير قوي الخطوه دي. هجيب بقى معايا السر اللي هيخليك الزبادي يجهز في ساعتين اتنين بس. معلقه كبيره من السكر، ده هيساعد خميره الزبادي تطلع معاكي في خلال ساعتين ثلاثه لو انت مستعجله على الزبادي. معنى اصح السكر ده بينشط لك الخميره بتاعه الزبادي بسهوله قوي. معلقه كبيره وبيدي طعم خطير. هجيب بقى كوبايه من الزبادي. شوف انتوا عايزين عندكم زبادي بلدي، هو الطعم اللي هتخمري بيه الزبادي. علبه الزبادي اللي هتخمري بيها كميه اللبن اللي معايا هي دي اللي هتبقى ثابته معاكي في طعم الزبادي، يعني هي تطلع لك النتيجه بنفس الطعم. انا معايا علبه من زبادي الشركات، ده بيبقى يدي طعم حلو قوي ليه، وبيدي طعم للزبادي خطير. عندك زبادي بلدي خمري بزبادي بلدي، هو يديكي نفس الطعم اللي انت هتخمري بيه. هيديكي نفس الطعم، يطلع لك النتيجه الزبادي بتاعك بنفس الطعم ده. دوبتها خالص، بحط عليها معلقتين اتنين كبار من اللبن وبدوبها خالص تدوب معايا. عايز تحطيها كلها تحطي منها معلقه كبيره، بس بقت كريم خالص مش باين فيها اي تكتلات ولا اي حاجه، من غير ضرب خلاط ولا حاجه. هجيب بقى الكوبايات بتاعتي الجميله قوي دي اللي بتاع عليها فوانيس بتاعت رمضان، فرحي بيها الاولاد. اول كوبايات الموجوده عندك فخار اي حاجه حطي فيها. هبدا ان انا بقى اصب كل الكوبايات دي معايا، وهجهز معايا لازم كوبايه صغننه برده كده للعلبه بتاعتي دي اللي هي الخميره. ايه، هركنها خميره بعد كده قدام، كل يوم تعملي زبادي يبقى موجود عندك خميره. انا الكوبايه الصغيره بتاعتي دي اللي هي بتاعت الزبادي دي قطعت معايا كوبايتين اتنين، يعني عبيتها مرتين اتنين في الكوبايه الازاز. شوفي الكميه بقى كلها، يعني قطعت معايا الكيلو الحليب عمل لي يجي 12 علبه زبادي. شوفي كميه الوفر بقى لا توفري. كيلو الحليب ب 35، انت هتعملي كميه زبادي تعمل معاكي ب 70 75 جنيه، يعني بتوفري كميه كبيره قوي. وبيطلع معاكي الزبادي خطير في مكان دافي. انا بدفي الفرن 5 دقايق وبقفل عليه بسيبه 3 ساعات بالظبط، الزبادي بتاعي كان جاهز. والله ما تحط في التلاجة ولا يحتاج ان تحط في التلاجة. زي ما انتم شايفين كده السكر بتاعي ساعد بسرعه ان هو يطلع. تدفيه الفرن دفيه حطيه في مكان دافي، دفي الفرن واطفي عنه وسيبيه.